مرحبا بكم الاولاد. اليوم باش نعملوا revue vite fait باش نحكيو على les coils و l'entretien تاع les coils. خليت قديش deux drippers، خليتهم معناتها استعملتهم، خليت هذاك ال coil يكحلوا كما يلزم باش نوريكم كيفاش ننظفوا les coils نتاعنا كي يبداو très encrassés هكايا. ريتا هذا d'Hydrabit. خليت زيد coil اخر، وين هو؟ خليت واحد اخرين اكثر من هذايا، نوريكم. voilà، تفرج هذا كيفاش. voilà، نوريكم شوي شوي كيفاش نظفوهم باش نعمل ال cotonnage نتاعي من الاول جديد. باهي، bah déjà هما علاش هكا؟ علاش معناتها ينكراسيو؟ فما تلقاه des coils تستعملوا جمعه يولي très encrassé كيما هكايا، كحال، يولي les résidus يقعدوا. فما des coils تستعملوا جمعتين ومعناتها ب liquide واحد اخر و normal، ما فماش، بدا يقعد ال coton déjà يقعد نظيف وال coil يقعد انظف من هكايا plutôt، ولا انظف من ال Droptite. alors tout dépend en fait من ال liquide اللي باش تستعملو. فما des liquides اللي يبدا l'additif نتاع السكر اللي في وسطو برشا، معناتها كي يبدا برشا في additif نتاع السكر، ال coil نتاعنا يولي يتمسخ فيسع، معناتها يتمسخ فيسع، هو ال coton يتمسخ فيسع، فهمت؟ ça dépend après l'additif. فما sweetener، فما برشا additif ات يعطيوك ال goût sucré في les liquides. déjà كلها واحد، كلها vapeur. باهي، فهمتني؟ هذاك هو اللي يخلي ال coil نتاعك encrassé. يولي avec ça par rapport لل coton تجد 20 في résistance، معناتها في puissance plutôt، wattage كبير برشا، تبدا مش adaptée، ينجم هذاك معناتها يكحل لك، يحرق لك plutôt ال coton تاعك كي يبدا ال coton مش assez، معناتها ما يوصلوش برشا liquide، فهمتني؟ وقت يضرب لك، معناتها ينجم يحرق لك شوية coton. و toute façon انت كي يحرق لك ال coton تحس المطعم تاع ال dry burn هذاك تاع الحريق يجيك في فمك اللي هو assez désagréable. alors انا باش ننظف les coils نتاعي اش نعمل؟ franchement فما deux méthodes، منهم méthode معناتها كيفاش نقولوا، يقولوا لك تسخن، تنحي ال coton bien sûr، تنحي القطن وتسخن ال coil نتاعك، تعمل dry burn، معناتها لين يحمر ال coil نتاعك يحمر، فهمتني؟ خليه يحمر في عقله. من بعد يقول لك غطسوا في un petit peu d'eau tiède، معناتها ماء مش سخون برشا ومش بارد برشا، فهمتني؟ bon انا حسب ما نعرف انا حكاية كي تغطس معناتها ال coil نتاعك وهو سخون، يبدا سخون برشا وتغطسه في شوية ماء، ينجم يعني ي modifier معناتها l'aspect نتاع ال fil اللي تستعمل فيه انت، فهمتني؟ هذاك علاش نحط ماء سخون شوية، معناتها باش ما ماشك ال choc thermique كبير برشا معناتها، فهمتني؟ والا انا اش نعمل؟ نستعمل هك هذا، يعني زهره استعملتها برشا، du coup كيفاش معموله، تك هاتو نوريكم كيفاش نعمل بالضبط. باهي، déjà كيما قلت لكم نحيت القطن نتاعي هكا، déjà مسخ ال coil هكا، فما حتى liquide لوطا، فهمتني؟ نسخنو ال coil، voilà voilà، لازم يشيح، يخرج منه فك ال liquide اللي قاعد. voilà، بدا يحمر. تك تك، سخنوه تشوفوه يحمر هكا شوي شوي، ريتو؟ voilà، هاكا حمار، ما عادش فما ال vapeur اللي خارج هذيك نتاع ال liquide، شايح معناتها complètement. déjà فما دايما معوج شوي، لازم نستويه من بعد، ريتو؟ voilà، خليه يحمر يحمر يحمر. voilà، déjà هو كي هكا نضاف شوي، فهمتني؟ من بعد bien sûr نسكر ال box نتاعي، فهمتني؟ ونعمل ضربة تك، تحكو fait tout simplement، en fait تحكو tout simplement. هذه نسوي بلي يقلقني، تسوي من بعدين تحكو tout simplement، نعاودو له ضربات. voilà، تك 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 تك، يحمر يحمر يحمر، نسكرو، نعملو ضربات. bien sûr سكرو ال box، لازم ال box مسكرة، voire تنحي جملة la queue، معناتها تحك هكا. Déjà بدا يعطي في منظر اخر. ريتو، نحي منو les impuretés الكل. فيه voilà. Bon, certes ما يرجعلكش معناتها كيما ال colle الاول نتاعك، اما quand même يتنظف، فهمت؟ الضربات هذه نكبسو شويه باش فما trépied نشوف فيه. Voilà، هاي نعطينا ضربة أخرى. كتشوف فيه يسخن، تك تك تك. Voilà، تسكر ضربة تنظيف على جناب، تك تك. Voilà، هذا يا خويا ال méthode الاولى، انا دي نستعملها اكثر واحده، rapide en plus. Voilà، هذه c'est bon، تك، فهمتني؟ ينضاف، بعد تحط juste ال cotonnage نتاعك وكا القطن نتاعك. باهي، ال méthode الثانية نحيكم ليه خلينا تشوفوا اكثر. هذاك من بعد نظفوا خير كي يبرد، نحطو شوية تحت الماء باش نحي كل liquide. Bien sûr ما غير ما تحط ال box تحت الماء ولا ال table. نمشي لهذايا، هذايا اكثر خاطر فيه. Voilà، hop، شوف ميتبقاش مسخ. نجبد شوية papier باش نحي القطن. Voilà، هذا استعملته برشا وخليته من بعد بال liquide بكل شيء، ما برشا ما استعملتوش. بالعاني باش يشد بالكدا، حطيت له liquide bien sucré باش يكحل بالكدا بالكدا. D'accord، نحي les résidus هذاك. شوف ال liquide هابط اللوطا، تاك في ال cuve نحيه. Voilà، مسخ bien comme il faut. Voilà. ونعملو exactement la même chose que l'hydrabit. هذا drop DEET، enfin يشبه لكم، بعد نوريكم كيف يشبه له هاد المرة. نسخنو ال colle نتاعنا، يخرج منه كل liquide وال résidus، فما شوية قطن en plus غادي هوك. خلينا نستعمل فرد مرة باش نكسر في راسي من بعد. تاك، semble même colle que l'autre هذايا، كيف كيف. Voilà، نزيدو نعطيوه، نخرجو les résidus الكل. راك تشوفو الدخان خارج. Voilà، سخنو على الاخر، على الاخر تشوفو ال colle الاحمر معناتها. فما شكون يقولك لازم، فما شكون حتى يشعل ونين تطلع شوية flamme صغيرة فيه carrément. تك، نسكرو، نعملو ضربه هذه باش نحطو من بعد على box، باش خاطر ما نشوفش نحطها في الماء، enfin faut plutôt large. نظفو نظفو نظفو، نحط الوحدة ما نشدش هكايا راهو سخون، باش نحطو في box هكايا باش نوريكم كيفاش نحطوه في الماء معناتها. تك تك، voilà، نحطو de côté هذا، نحطوه. نحل ال box نتاعي. هذا ال box من اول les box خيت، هذه عندها 4 سنين يعني مازالت. تك، نسخنو نسخنو نسخنو. Voilà، تك، نسكرو ال box نتاعنا، box électro bien sûr، شيش box méca زاد ولا tube méca، box électro. Voilà، نجيو الماء. ونحطو juste la pointe الفوقانيه هذيك، نحطوها في الماء. Hop، voilà. OK، نعاودو له. Déjà نشوف في الماء فما des résidus هابطين. نعاود نسخنو. Hop، نسكرو ال box et voilà. Juste هذايا معناتها نتوما بعد الله ما نبقاش تحاولوا تحطهم مرة في الماء، mais bon، je préfère pas. انا حكاية الماء juste وريتها لكم خاطر après يقولوا ولا كما قلت لكم قبيلة ال fil اللي تبدل معناتها نجم تعوج لك شويه، surtout كي يبدا fil مخدوم معناتها Clapton ولا Alien ولا Framet Staple، ça dépend en fait. كي يبدا Kanthal، bon، نجم يتعدى خاطر مش مخدوم برشا، معناتها fil simple، tu vois. Et voilà، tac، دقيقة، mise au point هذا. Je pense que هكذا et tout، voilà. Bon، نقص عليكم rapidement، نمشي ننظف بالكدا la cuve نتاعي ونرجع لكم. Voilà الاولاد، مشيت نظفت ال cuve نتاعي. Voilà، هذا ال résultat هذايا على Dead Rabbit. Tac، voilà les coils نتاعي نظفو. نوريكم الاخر كيفاش. Et voilà. Juste حطيت تحت شوية un peu d'eau tiède. Bien sûr تشيحو بالكدا وتعملو ضربه باش يتنحى منه كل اللي قاعد من les impuretés. Voilà، وريتكم كيفاش ولاو. ما يرجعوش كيما من الاول bien sûr، mais quand même نضافو بالكدا. Voilà، وينو ال cap هذا يا خويا؟ كيفاش تعملوا تنظيف لل coil نتاعكم؟ واش ديما تبدل في ظهري غاليين. الاسوام غاليين ظهري في تونس. Voilà، هذا هي revue صغرونا. باش نعمل revue اخرى، باش نشاني directement على Dead Rabbit. معكم على Dead Rabbit، عندي قداش عنده برشا ملي عندي قلت كل يوم نقول باش نعمل واحدة على Dead Rabbit و Drop Dead، mais en même temps نوريكم شنو هي ال différence بيناتهم. هما différences مش كبار برشا quand même في البلاتو، في les airflows وهكا. هو هذايا هو شنو باش نعملو اليوم. نقول لكم à bientôt، سيسو رواحكم et bonne vape à tous.